عسلامة. بما انه اغلب العباد اللي تاخذ في des crédits وكل شيء ما عندهمش فكرة كبيرة كيفاش يعملوا remboursement نتاع l'emprunt هذايا، واكثر الناس اللي نعرفهم مش في باله مثلا اذا كان باش ياخذ قرض ب 100 مليون مع فائض 7%، donc باش يرجع 107 مليون، معناها على 100 مليون باش يرجع 7 ملايين، اللي هو غلط على الاخر. donc حبيت نعمل فيديو هذا باش نشرح بالضبط كيفاش تراجع l'emprunt نتاعك للبنك. به، ناخذ لهنا اول حاجه، عندنا الكريدي اللي هو 100 مليون exemple، يعني ال durée اللي هي في العادة 7 سنين، باش نحي منها 6 اشهر مده امهال ماكش باش تخلص فيها، donc 6 سنين ونص اللي هي 78 شهر. عندنا لهنا ال taux d'intérêt اللي هو 7%. به، في التابلو هذا باش تفهموا اكثر، عندنا لهنا اول حاجه، عندنا لهنا les années 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 7 سنين. لهنا عندنا remboursement du principal، معناها كيفاش باش تراجع ال crédit principal اللي هو 100 مليون، ومن بعد عندنا ال restant، شنو يبقى كل عام بعد ما تراجع انت ال partie هذيك. كيف كيف عندنا لهنا l'intérêt نتاع كل عام، ومن بعد ال remboursement total في اخر العام. به، قبل ما نحسبوا les intérêts، باش نحسبوا ال 100 مليون هذه كيفاش نرجعوها، ومن بعد باش نحسبوا كيفاش نرجعوا l'intérêt. به، concernant ال 100 مليون، 100 مليون هذه باش نقسموها اول حاجة على 78 شهر، باش نشوفوا في الشهر شنو باش نرجع. عندنا هذه على 78 شهر مليون و282. بالنسبة للعام الاول، مادام احنا باش نراجعوا معناها 6 اشهر اكاهاو، donc باش نضربوا هذه fois 6 égale هذه fois 6. donc هذا شنو باش نراجعوا في العام الاولاني، نحطها لهنا في ال remboursement du principal. واضح؟ بالنسبة ل6 سنين الاخرين كلهم، باش يرجعوا ال double نتاع هذه، على خاطر باش يرجعوا 12 شهر، مش باش يرجعوا 6 شهور اكاهو. باهي، donc كيفاش باش نحسبوها هذايا؟ باش ناخذوا 7 ملايين و692 fois 2، donc égale هذاك شنو باش نرجعوا بالنسبة لي 6 سنين الاخرين. ناخذ ال montant هذايا ونحطوه على 6 سنين في التابلو، ناخذوه كيما هو نحطوه لهنا في ال6 سنين الجايين. به، هذا كيفاش نخلصوا ال 100 مليون. déjà ال somme نتاعهم لهنا 100 مليون، donc تو باش تعطيك كيفاش باش نخلصوا l'intérêt نتاعنا اللي هو 7%. donc اش عندنا احنا لهنا؟ عندنا في العام الاولاني القرض اللي هو 100 مليون باش تخلص عليه 7%، معناتها باش تخلص 7% على ال 100 مليون كلها fois 007. هذا شنو باش تخلص comme intérêt في العام الاولاني، باش تخلص 7 ملايين كاملين. بالنسبة لل remboursement total، باش تخلص يعني ال principal مع l'intérêt، باش نشوفوا ال remboursement total هنا égale هذه plus 7 ملايين égale 14 مليون. به، عندنا زاد في العام الاول restant، شنو تبقى لنا؟ مازلنا ما خلصناش من remboursement principal. ناخذ ال 100 مليون وتنحي منها 7 ملايين هذه. واضح؟ donc من بعد بالنسبة للعام الثاني، شنو تبقى لنا لهنا؟ مازالت عندنا 92 مليون، باش نحي منها هذه اللي انت باش تخلصوا. كيف كيف العام الثالث، شنو باش يبقى لنا هنا؟ non، مش كيما هكا، فما غلطه apparemment. égale 92 مليون moins 15 هذه، باش تشوف شنو باش ترجع، شنو مازال منه القرض في العام الثاني. كيف كيف العام الثالث، باش تاخذ هذه وتنحي منها شنو باش تراجع في العام الثالث. كيف كيف العام الرابع، تاخذ هذه تنحي منها remboursement du principal، كملوا الاخرين الكل كيما هكا، ومن بعد باش نشوفوا l'intérêt كيفاش يتحسب. توا كملنا ال remboursement du principal، كيفاش باش تخلصوا ال 100 مليون نتاعنا. شنو هي؟ zéro. به، donc concernant l'intérêt، باش تاخذ ديما restant هذايا نتاع العام الاولاني وتضربه fois 7. باش تعرف شنو باش تخلص. كيف كيف العام الثالث باش تاخذ ال reste اللي مازالك fois 7%. وديما كيما هكا. لحظة برك، apparemment انا عملت غلطة. معناها اذا كان باش تحسب l'intérêt نتاع العام الثاني لهنا، تاخذ ال restant نتاع العام الاول، voilà، هكا fois 7%. بعد تاخذ ال reste نتاع العام الثاني fois 7%. بعد تاخذ ال reste نتاع العام الثالث fois 7%. كيف كيف وتكمل ديما هكاك، تاخذ نتاع العام الرابع fois 7%، تاخذ نتاع العام الخامس fois 7%، بعد تاخذ نتاع العام السادس لهنا fois 7%. به، remboursement égal remboursement اللي هي ديما هذه moins هذه، donc تحسب وحدها en principe. Voilà، واضح. باش نحسبوا لهنا، عندنا رجعنا ل 100 مليون، شنو رجعنا comme intérêts؟ نحسبوهم الكل، les intérêts اللي عندنا على ل 100 مليون égale somme. Voilà، باش ترجع 29 مليون و915، ما هياش 7 ملايين. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو هذايا. اي واحد فيكم عنده اي سؤال في بعث واداره المشاريع ينجم يكونتاكتيني على ال page فيسبوك، على اليوتيوب، وين يحب هو، ومرحبا بكم. واي واحد زاد عنده استفسار على القروض ينجم زاد يكلمني، ومرحبا بكم الناس الكل. وماذا بيا تعملوا s'abonner على ال chaîne نتاعنا باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.